اروح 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 يا عليها اروح. اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس الخير. او كريسماس ديال عندي. يحضرنا كاع من يحضرنا كريسماس طرب. يعطيك الصحة. سالم خويا. هذه 504 تاع خوينا، قال لكم عندي 504 وبالقوضي تاع الهريسه. هات لي رقم الهاتف، ارواح هات لي الرقم. هات 06 59 98 46 44. موتور وش؟ الموتور لابيز مشمع باطا بو garantie لا سخانه ولا كذا. هاكم سمعتوه واش قال لكم؟ قال لكم موتور باطا وبو، هذه راه يحكي لكم عليها 504 زينة. جدالات قال لك بال garantie، جدالات والضرب وال accident بال garantie. هذه تعملها. افتح له البيبان هذا شوف. افتح افتح افتح. افتح الله يفتح عليك. اروح. قرعه الغاز من عام؟ قرعه 2022. ايه جديد الله يبارك. هاي هذه راها وراك ساكن هنا بوسالة. لا لا. قال لكم راني في بوسالة، عيطوا راهي dix-sept carte grise. هاي عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح نروحوا للداخل. صح عندنا هذه كومبيس وراهم ناس الخير اللي شافوا كومبيس البارح. هذه يا حميده يا حميده اش ما ذاكوا في هذه؟ اش ما ساوموك فيها؟ قال لكم هذه مازال ما ساوموناش، اللي يحب يجي مرحبا به. الصبيغه فيها على برا، الضرب الكبير الشوق كبير تاع الروشيات ما كانش، الروشي ما كانش، السومه مازال ما ساوموناش. اللي معول يجي مرحبا به. راه افتح لك ابو حميده، افتح الله يفتح عليك. فيها محرك اندو، افتح شوف هاي فيها محرك اندو، ميكانيك 10/10. ها خيرات الجدالات هذين هنا نضاف. موتور راك تشوف فيه لا تقطار لا تضياع لا والو. هذا هو دورجي مقبر هاك كاش، لا تنقاص لا تفوار لا والو. هاي هذا راه عندنا، افتح كاب، خلي كاب مفتوح. صح عندنا هذه جيطه. شحال الجيطه حميده؟ 45. هذه 45 مليون برك البيع تاعها. اللي مهتم essence gaz، اللي مهتم بالامر يجي 45. هاي الرخايده هاش. افتح capot، افتح يا حميد، افتح capot، افتح الله يفتح عليك، افتح. هاي هذه راه عندنا هنا 45 مليون. اللي مهتم بالامر يجي. فيها المحرك هذا من نوع الزين 75. هاي 75 هذا هو essence gaz. قال لكم راه 75 essence gaz صلاة النبي. هاي اللي مهتم بالامر يجي. هذا راه عندنا الاكسو هذه هاي وين ثاني اللي مهتم يجي 78. راه عندنا ب 78 مليون. هاي essence gaz صح. هذا ندخلوا الداخل. عندنا كيا هذه 40 مليون سهلة. هذه 67، هذه في 67 والبيع تاعها 75 من الاخر. هذه اخر سومه تاعها 75. اللي مهتم يجي. هاي مرحبا بكم، اللي مهتم بها يجي. كيفاش حطوا فيها؟ ايه؟ كيفاش حطوا فيها؟ كي 40 مليون برك. البيع ب 40 وفيها المساعدة. هذه البيع تاعها ب 78 وعطاونا 67 صح. عندنا هذه هاي وين؟ كنا مطلعينها 65 ذاك 60، اللي حاب يجي يديها قبل 60 برك. لا 65 الاول. اللي مهتم يجي. فيها محرك un quatre. هاي هذاك شوف فيها عزيزي المشاهد، شوف يا ودي هذا لا هي القويمه هنا. الو هذا شوية عاود لي برك دقيقة برك عاود لي. اي هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة واللي جرف صح. كاين هذه لوكال ب 78 والخير الله يبارك. ها وشي كاع جاي كاع الخير الله يبارك. اللهم صل على الحبيب ربي يحفظكم ان شاء الله. القهوة كاينه، هاي القهوة استنى شوف. هاي وين ها من ها الفنجان حاطينه الفوق. هذا الحية ذي شنو دايرينها؟ هذه الحية من اللي دايرها؟ هاش يا خويا هاش. هاي اللي يحب يجي مرحبا به. هذه 78 مليون اللي مهتم بالامر. الميكانيك 10/10، الطاولة suspension ناقصه شوية والطاوله شوية. هاي اللي مهتم مرحبا به وربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.